باش نحكي لك يما، وقالوا لي لالا صغيرة وفي قلبي غمة، حابة نطير ندير الفوق، حابة نكسر الشناعي، وليدك راني مخنوق بالنقل راني مسماعي. اي مليحة، نصفقوا عليك، اي صفقوا عليها، صفقوا. واش راك تبيع خويا؟ انا نبيعو في الخوخه. والله خوخه والله حبه خوف تاع بلادنا اخويا. كيفاه؟ والله خوف تاع بلادنا. وين البلاد هذه؟ الجزائر اخويا. الجزائر. الجزائر، الجي. الله يبارك. يبارك فيك ان شاء الله. والله هاي صح شو اسمه؟ واش خص خويا؟ راه سي نبيل من يقال نبيل، ورا نبيل. واش راك قدور؟ خير لاباس. bien لاباس، صح لاباس، بخير. خير نجيك. والله لاباس. عقبني في اكروبو اليوم راك congé ولا ماكش congé؟ راني congé. يو نعقبك في اليوتيوب مش في الفيسبوك. في اليوتيوب. انا ومخلوف. انت ومخلوف، هاك نصور انت وياه. راك نصور انت وياه. ها وراهم. فيديو. ها واش راكم؟ ça va لاباس، بخير، تعال لاباس. والله غادي الحمد لله. راكم تحوسوا؟ حوسوا مع ولادنا حنا، انا مع ولادنا. فيديو خويا. ها بارك الله فيك. هاي السلام. هاي ديروا j'aime، ديروا j'aime، هاي ديروا j'aime. هاي يا سيدي، هاي bye bye. هاي خويا، رانا هنا في راس الواد ندورو. أوصل الشباب أسامة. هذا هو، هذا هو الشيطان. مش en direct.